حكينا من معمر ورفاقنا وجماعنا وصحابنا، حكينا منه. هذا يوم الحرية، هذا يوم الحرية للشعب الليبي، الحرية للعرب، الحرية للعالم كله. حكينا من معمر، حكينا من معمر، تكبير. فرحة، وأي فرحة في شوارع العاصمة طرابلس. أطلق الكبار والصغار، النساء والرجال، العنان لمشاعرهم التي لم تحدها حدود. الدنيا ضيقة، لكل جبار نهاية، لكل جبار في رب كريم. وليبيا طيبة طيبة طيبة، ما تستاهلش. عاشت ليبيا حرة، عاشت ليبيا حرة أبية. ليبيا ما تستاهلش واحد زي هذا. تعلى بالعالي، تعلى بالعالي، تعلى بالنجمة وأهلاه، وأنت موالي حبيبي موالي، عاود فرحة الاستقلال. لكل واحد من هؤلاء سبب لفرحته بمقتل القذافي. فهذه هي والدة أحد شهداء الثورة. شعوري مختلط، فرحانة فرحانة وزعلانة، زعلانة على مرابطي، فرحانة إلا رب الشهداء. ربي ما يمشي شباب، إن شاء الله ولدي في جنة الخلد، إن شاء الله ولدي في جنة الخلد. يا رب الدولة برحمة كلنا نتحمل على أرواحكم. توحدوا تحت علم الاستقلال، وعيونهم ترنو إلى المستقبل القريب والجديد لليبيا. وهذا النصر الحمد لله تم بفضل الله عز وجل، ونحن نريد من جميع الثوار كما كانوا رجال، كما كانوا رجال في المرحلة الأولى، نريد منهم أن يكونوا رجالا أكثر في المرحلة القادمة في إظهار ليبيا بشكل جيد وشكل جميل وشكل يرضى عنه جميع الليبيين. إذن هي الأجواء في شوارع ليبيا تغني كثيرا عن التعبير والوصف. خرج الليبيون ليقولوا بصوت واحد إن صفحة القذافي ونظامه قد طويت بلا رجعة، وأنهم يتطلعون لصفحة جديدة تحمل لهم ازدهارا وحرية وديمقراطية ووحدة. تمنوا أن يعيشوها واقعا منذ أمد بعيد. تامر المسحال، الجزيرة، من العاصمة الليبية طرابلس.